عمو بن عمو، وين رايح؟ هنا هو المراقب العام تاع البحر. لو كان ما نعطيكش ال billet ما تدخلش. هو نهضر معاك سي محمد. شكون انت؟ فاش شكون انا؟ ومعاك ال parquet غير تاع البحر سي محمد. يا ستي تباتيونا حتى الماء. Voy a la playa, había subido la marea. اسمع سي محمد، انا هنا يوم ما نهضرش معاك بزاف ونحي لك ال bouchon ونخليها لك تبقبق. هات ال20 الف وما تهضرش بزاف. سما انت حتى يجي بابا ويهضر معاك. الهضرة معاك لا مع باباك، وكي يزيد يجي باباك يزيد يسلك. كي وليتو هكذا نعتلكم انا كي غاب الديبه تتنع جات السوق. هاتا هاتو نكسر لك ال pare-brise. انت مال pare-brise. ايه هو نسيت، انا ولفت بالطوموبيلات. هات اخويا ونكسر لك الحبل ونخليك تطرح وراها في الماء، جري وراها كي الماراثون، ازرب. معليش خا الصايت كاملك غالية. اطلق هنا. جيبك بابا وتشوف. روح جيبو نستناك، ما تطولش. الله بيناتنا جماعه، اقسم بالله غير مليحة الخدمة مع الولاد الصغار، ما يكسر لك راسك ما والو. انا كنت مع الطوموبيلات وتحلبوا ولا يقول لك التيكيات وري لي la carte، ولاو يعرفوا القانون. اخلا دارو شو هو المحيط الاطلسي هذا اللي جابه؟ واش داني الفلايك؟ واش داني؟ لو كان غير يسمع الطوموبيلات ويما.